وما وفرش لك داكشي اللي بغيتي. يلا سيري العلاويه، دقه ناقص والخطر، كاينه الخدمه. سيري تخدمي، الله يسهل. سيري تخدمي، سيري تخدمي. الابراء امر واقع. سيري تخدمي وديري لي ال salaire في الشهر. سيري عند اختك الشهور الاولين، ولا سيري عند شي صاحبتك، ولا سيري، حيتاش باش انا ننجح في حياتي خاصني نتخطى، خاصني نكافح، خاصني نامن براسي. انا كنت خدام في واحد الشركة كنتخلص ب 4000 درهم في البدايات ديالي، وقيلا ثاني شركة خدمت فيها 4000 درهم. وديك الساعة يلاه تزوجت، جاتني على انني ما خاصنيش نكمل في الشركه، خاصنيش نكمل في الشركه. مرتي ولدت الدري وديك 4000 درهم وكيفاش غادي ندير؟ كنشوف انا دابا 4000 درهم راه جايب بها بطاطا وخيزو، ولكن باش نركب في الطوموبيل، باش نمشي نحسن، باش نشري مكانه باغية، باش داكشي ما غير، فهمتي؟ جيت عند الوالد قلت ليه غنخرج من بويناري. كيفاش تخرج؟ كيفاش تخرج وانت مجوج صاحبي؟ قال لي لا، راه جامع شي فلوس وغندير واحد هذاك ال projet وهذه، لا يستر فيه الله. المهم دعي معنا. لا صاحبي ما تخرجش بشويه، والشركة والوريقات ولا CNSS ولا. كون سمعتك وانا باقي طلاب، كون سمعت با، وراح الان كنجبدها معاه كنقول لي عقلتي الوالد، كون سمعت با كون انا دابا باقي، كون طلقت مع المراة، كون طلقت صاحبي حتى للدار 4000 درهم جهنم. حتى انا غنتقهر وغنبدا نقول وغنبدا نعوق وما كيدايره هكا ودايره هكا، انا غنلبس في حياتي وغندير لها صابونه الحجرة في الطواليت، وبغيها تزيان وبغيها تولي بحال المكسيكيات، وراه صاحبي حتى للدار وانا كنطلع في الزنقه. ماشي ديما الاب ولا الام كيكون صائبين في الافكار ديالهم. انا قلت لك من الواجب عليك على انك توقف معاهم ماديا، ماديا نحتاجوك، ولكن الاختيارات ديالك انت ولا انت تحمل المسؤولية ديالك. هي ما تجيش عندنا تبكي، فهمتي؟ خذي خطوه، الله يسهل عليك اختي. وبقيتي حق قوايه داير بحساب الجيران، وبنتك غتخدم خيطي خيطي ومطلقه، وحقا راه يشدوها غينعسوا معاها، ديك الهضرة والازاليات القديمه، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. باك دابا محبوس ليه دماغه في هاد حق الجيران، وغيقولوا تمي داخله وخارجه، ينعل جدهم الجيران. واش انا نضحي بوحده بنتي في حياتها لا زواج؟ لقيت دابا انا شوية قبيح في هضرتي، شوية قبيح شوية عروبي، حيت انا كان بحال دابا باك انت نهضر معاه نزعزع عليه القلب ديالو، حيت هو كون كان اب وكون كانت وراك انت عائلة، والله لا طلقك هذاك الشماته اللي طلق، والله لا طلق. واصلا ما تزوجيش به، هو ما تزوجيش بهذاك الشماته، هذاك الشمكه اللي اختي غتاخذي واحد راجل، حيت عائلة ديال بصح، فهمتي علاش؟ انا كنهرب، كنوض نتقعد ملي كيكون قدامي شي مشكل بحال هكا، كنوض في حالاتي. الوالد كيدير لي بعينه ها اسكت ولا سير في حالاتي، ولا هز الطوموبيل وسير شرب قهوه، سير بعد منا، فهمتي؟ حيت انا في العائلة عندي، انا في العائلة ملي كيكون شي نقاش كيسكتوا، ملي كيكون كمال كيسكتوا، حيت كمال خضر، حيت انا الواقع كنقولوا في با ويقولوا فيا ونقولوا في مرتي ونقولوا في نسيبي وفي نسيبتي وفي العائلة. الواقع نقولوا شريف انت اش كتخور، اطلع من بنتك، انت مريض ولا مالك؟ فهمت علاش؟ انا ديما كنلقى الوالد كيدير فيا بحال هكا ولا الوالدة، سير في حالاتك، خليهم، كنفضل انني نمشي في حالاتي، فهمتيني؟